السلام عليكم، واش la fafa هاني؟ كلشي بخير. درت لكم واحد الفيديو ما صدقش ليا، ماشي ما صدقش، ما تقادش هو هذاك، وعاودت مسحته باش ندير لكم فيديو اخر. ومرحبا بكم اخوتي في هذا الفيديو هذا. المهم اسمحوا لي ما بقيتش دويت شحال هادي في يوتيوب. اول مرة غادي نهضر على واحد الفيديو اللي مهم بزاف، هو صراحة ماشي فيديو، message. وبغيت اي واحد دخل دابا كيتفرج في هذه اللقطة اللي كندوي انا، خصك تكمل الفيديو ضروري، لانه واحد ال message اللي مهم بزاف خص يوصل هنايا في الغربه. المهم ما علينا، غادي نهضر لكم على القاوريه. قبل ما تتزوج بالقاوريه هنايا خاصك تفكر في واحد الحوايج اللي مهمين بزاف بزاف. وبما ان كاين بزاف ديال الدراري كيتبعوني، داكشي علاش انا بغيت نوصل message. قبل ما تتزوج اخويا زين بقاوريه خاصك تعرف واحد المشاكل. انا قبل ما ندوي على المشاكل غادي ندوي على الامتيازات باش نعطيو لكل ذي حقا حقه. وما باغيش ندخل في قضية المغربيات وكذا، لان ذاك الموضوع كيمرضني وحامض، وديك اللعيبة ديال wasting time، يعني كنضيع في الوقت على والو. دابا غادي نهضروا على المميزات ولا الامتيازات ديال القاوريه الا تزوجتي بها. اول حاجة كيولي عندك جنسيه، يعني جنسية مثلا طليانيه، كنتي في الطاليان، فرنسا، الالمان، وغالبا اغلبية الدول كتاخذ الجنسية على عامين، يعني اغلبية ديال الدول عامين كدير الجنسيه، واخا فاهمين. الا كانت بنت البلاد يعني كتكون عندها الدار ديالها، عندها الطوموبيل ديالها، عندها الخدمة ديالها، يعني اغلبية كتكون انت بخير، يعني كتولي انت بخير عليك، ما كتوليش لاباس عليك. ولكن اغلبية اللي كيطيح مع قاوريه اغلبية كيتصوف ديك اللعيبه، كيولي اموره مزيانه كما كنقولوا، اموره مريقله كما كيقولوا التوانسه. واخا حتى لهنايا كلشي مزيان، كلشي مفاهمين، ولكن كاين واحد المشكل اللي مهم بزاف وخطير في نفس الوقت. علاش قلت لكم هذا الفيديو غادي يكون message، وهذا message للدراري اللي كاين هنايا ما عندهمش الوراق، ولا اللي يلاه كيتزوج بقاوريه، ولا اللي باغي يتزوج، طايح مع شي وحده باغي يتزوج. خويا الزين، هذه القضية رد بالك فيها مزيان. انا علاش جيت دويت؟ اغلبية فيكم كيتبعوني وعارفيني كنطيح مع الانجليزيه. اغلبية ديال الدراري اللي كيتبعوني في يوتيوب ولا فيسبوك عارفاني، يعني تقريبا معاها واحد العام وانا معاها، وما نكذبوش على السيده، بنت الناس ومزيانه وكذا، وهذه يعني كلشي فيها تقريبا فيها زوين. كاين واحد المشكل اللي فيها كبير واكتشفته بالصدفه، وعلى قبل هذا الشيء بغيت ندير فيديو. خويا الزين، قبل ما تفكر في ال passeport وتفكر في la vida loca وتفكر انك غتولي بخير عليك، فكر في واحد المشكل كبار منه، لا سوا من الجانب الديني ولا سوا من الجانب الثقافي. اغلبية ديال القوريات كيطبعوا مع ال rainbow، مع دوك الحبس، داك شيقولوا لهم، دوك القزحيين، راكم عرفتوهم، قزحيين يعني قوم لوط، اغلبيتهم كيطبعوا معاهم. يعني تخيل معايا خويا الزين، انت بغيتي دير passeport وكذا وهادي، ولكن تصور واحد النهار غتولد معاها وغيجي ولدك عنده 16 عام يقول لك خويا انا ما كنحسش براسي ولد، انا كنحس براسي بنت. وسير تتصور دابا انت في هاد اللقطة كي غتولي، غتقول لي واش واخا تكون ما كتصليش ما غيعجبكش الحال. يعني خويا قبل ما تفكر في ال passeport، انا ماشي كنقول لك ما تجوجش بقاوريه، بالعكس انا براسي عندي الفكرة باش نجيبها قاوريه، باش نجيكم الصراحة. غا هي قبل ما اخويا الزين، شوف باش نقاد الكاميرا مزيان. يعني اخويا الزين شوف، قبل من انا باش نمشي نتزوج بقاوريه غادي ندير معاها واحد جوج ثلاثه، نتفاهم انا وياها. واخ انا وياك غادي نتزوجوا، مرحبا، على الراس والعين، غادي نديرك فوق من كتافي، نتهلا فيها كذا، الا قدرت كاع ندخل الاسلام علاش لا. ولكن اخويا الزين باش نكونوا فاهمين، غادي نتزوج بها ما غتهضر مع لا دين، ما تهضر مع لا ثقافة ديالك، ما درنا والو. غدي الوراق وغدي ال passeport وغدي حياة مزيانه، ولكن ثق بيا اخويا الزين غادي تمرض في حياتك، الا لا كنتي انت بحالهم. يعني ديك اللعيبة ديال فهمتي، كما قال الله سبحانه وتعالى لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، غتكون بحالهم، الله اعلم، ما عرفت، ما علينا. موضوعنا ماشي هو هذا. موضوعنا خويا الزين، بحكم التجربة ديالي، داكشي اللي عشت انايا، بغيت نوصل هذا ال message هذا. اختنا اللي كنت انا مع الانجليزيه، انا كنقول انا اول مرة في يوتيوب، عندها passeport استرالي وعندها passeport ديال الانجليزي، يعني كان عندي la possibilité ديال 90% ندي جوج ديال الجنسيات. يعني راك عارف، من طاليا نجيبها في استراليا، كانت عندي القضية يعني بحال قلتي مسوقه. وثيقوا بيا، كان ال plan ديالي هذا، عمرني ما قلتها في اليوتيوب، فهمتيني. ولكن اخويا الزين، هذا ال plan خرج لي من الجنب واحد النهار. هذيك اللعيبة by accident، كنا داويين كدا هادي ضاحكين، بان ليا فيديو صيفطو ليها، قلت لها شنو بان لك في هاد الحبس؟ قالت لي عادي. كيفاش عادي؟ بدينا داوي بحال ما شوية دخلنا الموضوع ديال الاولاد. قالت لي انا ولدي الا كان فهمتي بغيتو زعما انت هو يعرف هاد الناس وكذا ويطبع معاهم. وتصور دابا انا دير ال passeport ديال استراليا وديال الانجليز، فيق لك مع الصباح ولدك يولي عنده 16 عام يقول لك اخويا انا ما كنحسش براسي ولد انا بنت، ولا بنتك تقول لك انا كنحس راسي ولد، واش غادي دير انت في هذيك اللقطة؟ بطبيعة الحال ما غتقدرش تهبط للمغرب، ولكن انت كي غدير تخرج من الدار؟ هذاك هو الحل اللي عندك. دويتي صاحبي غيدوك الحبيب بيس. يعني خويا الزين باش ما توصلش انت لهذا الشيء كامل، انا ما كنقولش ما تزوجش بكاوريه، مزيان الله يسخر، دبر في كاوريه تصوفيك وكذا، وهادي راه ما احسن من المغربيات بالنسبة لي انا، surtout الا كانت غتشد معاك الطريق وتدخل معاك الاسلام، راه اغلبيتهم كيصدقوا. واحد النسبة قليله هذيك اللي كتكون اصلا هي موالفه، راكم عارفين علاش داوي، ما اغلبيتهم كيصدقوا. مزيان دبر على كاوريه، ولكن اخويا طب قاد مع الامور، واخا غادي نتزوجوا مرحبا. اول حاجة انا ولادي خصهم يتربوا على الاسلام، ماشي يتربوا على الاسلام ولكن انت بعدا خصك تكون سلمتي بعدا، هذه اول حاجة بعداك. ولكن واحد القضية تفاهم عليها، ولادي خاصهم يعرفوا الدين ديالنا، فهمتي؟ نوريه انا الدين، وديك الساعة هو لا بغى يدير شي حاجة وسيره كما داروا لنا والدينا حنا. دابا حنا عايشين هنا في الغربة، الا بغيتي دير شي حاجة راه كديرها، ولكن راه والديك راه وراوك داكشي اللي عليهم مساكن راه داروا، الله يجازيهم بخير. دابا انت كيبقى عليك انت داكشي اللي غادي دير انت معاهم، الدري ولا الدريه غتوريه واحد جوج ثلاثة، من هنا على اليمين كاين اليسار كاين الظل كاين الشمس، غتوريه. ولكن ماشي دير الوراق وتبقى تقول واخا، surtout هذوك صحاب اللي كيقول لك نمشي لفرنسا ونجيب معاهم دري وناخذ الاوراق، ولا l'Allemagne نولد دري وناخذ الاوراق. راه غتولد دري وغتاخذ الاوراق، وكما قلت لك غدير passeport احمر، غيولي عندك passeport الماني ولا passeport ديال فرنسا، وغتولي تحس براسك شي حاجة، تولي تولد غادا تزاد فيك نغزه، c'est normal، فهمتي؟ اي واحد كيشد الجنسية كتزاد فيه نغزه، وانتم عارفين هذه القضية هذه. ولكن اخويا الزين ثق بيا، من بعد واحد المدة غتخلص واحد الضريبة كبيرة، سواء مع الله لا مع والديك لا مع وتا بنادم، ما فهمتي؟ ما غاديش تقدر تمشي للمغرب. وتخيل معايا دابا انت طيح في هذه اللقطة هذه وولدك يدير لك بحال ما غادي دير المغرب وتقول لي هذا ولدي، ولا ما بقاش حاس براسو ولد ولا باغي يولي بنت. يعني الدراري انا كنوصي الدراري كيتفرجوا فيا حراقه وكيتفرجوا فيا الدراري طايحين مع قاوريات، سواء عندهم الوراق سواء ما عندهمش الوراق، قبل ما تتزوج اخويا الزين traiter هاد المسائل هادو وحطهم اخويا حطهم، فهمتي؟ هذيك اللعيبة فوق من الطابله، انا راه voilà شنو كاين شنو كاين شنو كاين، باش نكونوا فاهمين. انا راه هادشي راه ماشي OK معاك، راه ماشي d'accord، يعني باش نكونوا فاهمين. ولادي راه غيترباو على الطريقة الثقافة ديالنا والدين ديالنا. سلكك اي هذيك راه هي معاك. وما اغلبيتهم الا مشيتي معاه في واحد ال plan تيق بيا اغلبيتهم كيمشيو هما بال plan، اغلبية ديالهم. يعني ما يمكنش مثلا تقول لك مثلا واخا ودوز واحد الوقت وتبدل الراي ديالها، قليل. كان شي وحده محلبه ولا ما واحد 95% لا درتي معاه النقط على الحروف في ال départ كتحترم دوك، يعني كتحترم المسائل، فهمتي؟ انا هاد القضية هادي بغيت نوصل عليها الدراري اللي كاين هنايا وباغيين يصايبوا الوراق ولا طايح مع قاوريه ولا باغي يتزوج بقاوريه، رد بالك. وفي هذا الفيديو كنوصل ال message، انا ماشي كنقول لك ما تدبرش على قاوريه، بالعكس دبر اخويا على قاوريه ماشي مشكل هانيه، ولكن اصحيبي رد بالك. هذا هو المهم في هادشي كامل، في هذا الفيديو كامل، رد بالك ودوي معاها وكذا وهادي. هما راه اغلبيتهم راه كيشدوا الطريق، قليل الا كانت شي وحده اللي عينها زايغه، اغلبيتهم راه كيكونوا مزيانين وكيصدقوا. غاية ما تنساش الدين ديالك وما تنساش الثقافة ديالك، يعني ماشي ديك اللعيبة تشوف passeport وتحل عينيك وكذا وتبقى غادي سارح واحد 50 تلقى راسك مع واحد الولد ولا بنت، وكي غادي دير ديك الساعة؟ والله تيق بيا والله ما تقدر تمشي للمغرب، تمشي بوحدك وتولي بحال الكلب وتاخذ الاوراق وتاخذ ال passeport وتولي عندك طوموبيل ودير الدار في المغرب وتولي عندك ال qualité ديال الحياة بخير كلشي هو هذاك، ولكن في الاخر ما درنا والو. يعني هذا message الدراري اللي كاين هنايا، الله يرضي عليكم هاد القضية هادي ما تغلطوش فيها، surtout اللي كيقول لك تجيب ولد كذا هادي مع مدامه بلجيكا الالمان هادي نعيش الحياه. لا ما غاتعيش الحياه، غتعيش الحياة ملي غيكون داك الدري صغير ويبان لك بيمبو زوين وكذا وهادي، ولكن الدري ملي غيكبر غتولي في مشكل كبير. خوتي هذا الفيديو هذا مهم بزاف، اي واحد وصل للدقيقه هذه ما تنساش تبارطاجي الفيديو، خلي شي commentaire زوين وشنو هو الراي ديالك في هذا الفيديو هذا، وما تنساش تقول لي شحال دقيقة وصلتي. والسلام عليكم، تحياتي.